أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم فقرة جديدة من برنامج روشتة. روشتتنا النهاردة مع أولفنت شراب. أولفنت متميز جدا، شراب لعلاج الكحة، السعال، ومذيب وطارد للبلغم في آن واحد. أولفنت آمن وفعال. سعر أولفنت 9 جنيه 75 قرش. ذو مذاق يعني جذاب. وطبعا احنا عارفين ان اثناء الكحة بيقوم الجسم بالتخلص من الميكروبات والبلغم والجزيئات الضارة اللي بتكون موجودة بالجهاز التنفسي، وبتكون الكحة يعني علامة لإصابة بمرض، وغالبا ما تختفي الكحة بعد عدة أيام من دون علاج، ولكن أحيانا بتحتاج الكحة إلى علاج آمن وفعال. النهاردة بنقول لك على أولفنت موسع للشعب الهوائية، وكمان طارد ومذيب للبلغم في آن واحد، وبيخفف من يعني الكحة. لما نيجي نتكلم النهاردة على دواء أولفنت شراب، بيكون متوفر على يعني على شكل سائل متميز جدا بطعم المنثول، ويعني متميز جدا، والمنثول بيكون خالي من السكر والألوان الطبيعية. لو جينا نتكلم عن مكونات أولفنت شراب، يعني بيحتوي هذا الدواء على المادة الفعالة البروموكسين هيدروكلورايد، وهو يعني دواء مذيب للبلغم، بيخفف من المخاط ويجعله يعني أقل كثافة ولزوجة، مما يسهل خروج البلغم أثناء السعال. كمان بيتكون من كبريتات النيوتانين، وهي يعني بيكون هذه المادة موسعة للشعب الهوائية، بتساعد على جعل التنفس أسهل عن طريق إرخاء العضلات في الرئتين وتوسيع الشعب الهوائية اللي بنطلق عليها المرات الهوائية. وكمان عندي من ضمن مكوناته الغوفينيسين، والغوفينيسين هو دواء أو مكون طارد للبلغم، بيساعد على إخراج المخاط والمواد الأخرى اللي بتعوق عملية التنفس وبتكون في الرئتين، وبذلك بيعمل على تسليك الشعب الهوائية أو القصبة الهوائية. لو جينا النهاردة نتكلم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في برنامج روشتة عن يعني دواء استعمال أولفنت شراب اللي مشهور جدا في السوق، أبو علامة صفراء اللي بطعم المنثول، وهو بيستخدم لعلاج التهاب الشعب الهوائية المزمن. كمان بيستخدم لضيق الشعب الهوائية أو ضيق التنفس، وكمان بيستخدم الالتهاب الرئوي اللي بيكون حاد والمزمن، ويكون يعني بيستخدم للالتهابات الرئوية أو انتفاخ الرئة، وهو مرض رئوي يجد يعني المصابون به صعوبة في التنفس. كمان دواء أولفنت يعني متوفر في الصيدليات، آمن وفعال. سعره يعني يقرب من 10 جنيهات أو أقل من 10 جنيهات بحاجات بسيطة. يساعد هذا الدواء كمان المهم جدا في تخفيف السعال والكحة. السعال والكحة بيكون مرهق جدا وبيأثر على عضلة القلب وبيأثر. لكن النهاردة معانا أولفنت شراب آمن وفعال، وبيحتوي على مادة البروموكسين اللي بتعمل كمذيب للبلغم وتخفيف المخاط. كمان أولفنت بيستخدم للبرد وبيعالج أعراض نزلات البرد مثل الكحة والبلغم واحتقان الأنف. كمان أولفنت موسع للشعب الهوائية، زي ما قلنا لحضراتكم بيكون في ضيق التنفس. بيحتوي الدواء على مادة تروتانين، وهي بتعمل على توسيع الممرات التنفسية، مما يساعد على جعل التنفس وحركة التنفس حركة سهلة. كمان أولفنت بيستخدم للربو الشعب، ومشكلة الربو مشكلة كبيرة جدا، وبيستخدم هذا الدواء لتخفيف مشكلات والأعراض المصاحبة للربو. ولو جينا نتكلم عن الجرعة ممكن نستخدمها. الجرعة المناسبة بتكون طبعا وفقا لعمر وحجم المريض. وطبعا القاعدة الأساسية بتاعتنا استشير الطبيب أو الصيدلي قبل الدواء. يعني ممكن آخد من معلقة صغيرة إلى معلقتين صغيرين للكبار 3 مرات يوميا، أو معلقة كبيرة 3 مرات. الأطفال من سن 6 إلى 12 سنة معلقة صغيرة 3 مرات يوميا. يمنع تناولهم من الرضع لحد 6 سنوات. من يعني ممكن في حالات لو وصف الدكتور ممكن من 2 ل6 سنوات اخد ربع معلقة صغيرة 3 مرات يوميا. الأعراض الجانبية طبعا لكل دواء أعراض. النهاردة بنتكلم عن الأعراض الجانبية لدواء أولفنت. ممكن
الأعراض أحس برعشة، ممكن يكون عندي نوع من العصبية، ممكن يزود ضربات القلب، سرعة ضربات القلب متقطعة، ممكن الخفقان اللي بيحصل والدوخة والصداع والنعاس، وأحيانا بيكون في كي وسعال، وعسر الهضم أحيانا بيكون فيه، وكمان يعني أحيانا بيحصل تشنجات للعضلات. طبعا أعزائي المشاهدين، النهاردة في رسالتنا مع أولفنت النصيحة بتاعتنا لكل عرض مرض ولكل مرض دواء، وكل دواء بيكون له أعراض جانبية أو بعض المتغيرات. النهاردة بنتكلم عن موانع استعمال أولفنت. انت ما تستخدمش أولفنت، طبعا النهاردة بنقولك ما تستخدمش أولفنت لو كان عندك حساسية من أحد المكونات لهذا الدواء. ما تستخدمش أولفنت. أولفنت متميز جدا ومشهور في الأسواق، لكن لو عندي حساسية من هذا المكون ما ينفعش إن أنا أستخدم أولفنت. طبعا لا يستخدم للأطفال أقل من 2 أو 3 سنوات. طبعا دي ما يستخدمش أبدا مهما كان، لكن من 2 وطلع استشارة الطبيب أو الصيدلي لوصف الجرعة. وطبعا الدواء بيختلف من فرد لآخر تبعا للاحتياجات بتاعته. كمان مهم جدا الرجوع إلى الطبيب قبل استعماله للأطفال أقل من 6 سنوات. أولفنت لابد الرجوع إلى الطبيب قبل استعماله أقل من 6 سنوات. وبنأكد يا جماعة النهاردة اللي بيسمعونا، هي دي ميزة برنامج روشيتا، وميزة إن أنت بتسمع بتقيم نفسك بتدري نفسك. لما بتكلم النهاردة عن أولفنت شراب، أولفنت مهم جدا أنت تسمع النهاردة المعلومة اللي بتسمعها النهاردة بتفيدها لغيرك. كمان مهم جدا يجب استخدامه بحذر. يعني الناس اللي بتعاني من مرضى القلب وارتفاع ضغط الدم مهم جدا أن نستخدمه بحذر تحت إرشاد الطبيب أو الصيدلي. كمان الناس اللي بيعانوا من مرضى داء السكري أو السكر غير المنضبط يجب مراقبة سكر الدم وقياس السكر بانتظام أثناء تناول هذا الدواء. كمان المرضى اللي بيعانون من فرط نشاط الغدة الدرقية، بيسمعنا النهاردة فرط نشاط الغدة الدرقية بتكون مشكلة كبيرة النهاردة. لو حد بيعاني من فرط نشاط الغدة الدرقية لابد استخدام بحذر تحت يعني إرشاد الطبيب، وممكن إن أنا ما استخدموش في بدائل كتيرة. كمان المرضى المعرضين لنقص البوتاسيوم أو نقص بوتاسيوم الدم مهم جدا إن هم ما يستعملوش، لأن طبعا زي ما قلنا إن هناك بعض المكونات تتعارض مع بعض الأدوية. كمان الناس اللي بيكون لديهم قرحة بالجهاز الهضمي يفضل عدم تناول هذا الدواء. والنهاردة بنقول لك اتوقف عن الدواء أو عدم استخدامه إذا استمر السعال أكثر من أسبوع واحد، أو كان مصحوبا بحمى أو سخونة أو طفح جلدي أو صداع مستمر. توقف عن العلاج واستشير الطبيب أو الصيدلي. لو جيت نتكلم النهاردة أولفنت والرضاعة، طبعا ما نقدرش نقول لا توجد معلومات مؤكدة عن تأثير أولفنت على الجنين، ولكن يفضل استشارة الطبيب أو الصيدلي. كذلك الأمر بالنسبة للحوامل، لم يتم إجراء أي دراسة على الدواء لدى النساء الحوامل. طبعا ما نقدرش لا ينصح باستخدامه لدى الحوامل إلا باستشارة الطبيب أو الصيدلي. أولفنت والضغط زي ما قلنا لحضراتكم إن أولفنت ممكن إن هو يأثر على الضغط والسكر وهكذا. طبعا النهاردة كنا في رحلة مع أولفنت شراب، أولفنت آمن وفعال، أولفنت ب9 جنيهات 75 قرش. أولفنت النهاردة مذيب للبلغم، وكمان غير انه مذيب للبلغم طارد للبلغم. النهارده بنتكلم المذيب للبلغم بيذيب داخل الجسم وبينزل سواء عن طريق السوائل او طريق التبرز. كمان هو طارد للبلغم ممكن مع شرب الدواء والكحه. طبعا زي ما قلنا ان هي عباره عن سموم في الجسم بيحصل طرد لهذه الكحه. كمان هو موسع للشعب الهوائيه وبيحاول ان هو يؤدي الى تنفس عميق او تنفس متميز. بكده النهارده كنا في رحله اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع أولفنت شراب آمن وفعال. لكن القاعده الاساسيه بتاعتنا استشير الطبيب او الصيدلي قبل تناول هذا الدواء. طبعا كل الشكر ليكم، بنحييكم من قناه شمس العالم الذهبيه. تابعونا باستمرار على قناه شمس العالم الذهبيه في برنامج روشيتا. لكم كل التحيه والتقدير، واتمنى من الله العلي سبحان الله ان هو يشفي الجميع. تحياتي.